السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكون اموركم كلها بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا الفيديو ديال اليوم، كما كتشوفوا دائما في اتواب البرد، والبرد راه داخل بزاف. الناس كيقلبوا يلبسوا شي حاجة خفيفة و même temps تكون سخونة، وحتى في الخياطة تكون خفيفة. اليوم ان شاء الله بهذا التويب غادي ندير لكم جلابه sport، يعني بها تويب ممكن تفصليها وتخيطيها بوحدك الا كانت عندك الماكينة، ما تحتاجي لا المعلم لا حتى شي حاجة. موديل رائع ويستحق انك تشوفيه حتى لاخر الفيديو ان شاء الله. كما كتشوفوا هذا الثوب عندنا فيه 2.5 متر ديال الطول، وعندنا كما كتعرفوا هذا الثوب البرد راه كيكون شوية عريض، بعض المرات كيفوت لينا متر ونص في العرض ديالو. دابا ها انتم كما كتشوفوا هذا مزوق، انا غادي نفصل على هاد ال face باش يبان لكم ال traçage مزيان وتشوفوها مزيان. هانتوما البنات كما كتشوفوا طويت الثوب على 4 على الطول ديالو، وخليت هاد الجهة المسدوده هي اللي في الاتجاه ديالي، لان هاد الجلابه غتكون مسدودة من الامام. انا هاد ال décalage اللي كاين في الثوب في الاخر ديالو انا غادي نقادو بحال هكا باش نخرجو على العبار. دائما الا كان شي décalage قادوه وخرجوه على العبار. دابا انا غادي نبدا الفصاله ديالي من هاد السطر اللي درت بالطباشير. البنات كما كتشوفوا هذه جلابه غنخدموها بالماكينه، donc ما نحتاجوش ان نديرو 8 سنتيم في l'ourlet ديالنا، نقدروا نديرو غير 6 سنتيم ونتنيوها. تقدري ديري غير 4 وتقدري ديري غير 2 الا بغيتي تني غير السورجي. انا كندير الاحتياط في حاله السيدة الا ما بغاتهاش في هذاك الطول اللي اقترحنا وجاتها قصيرة ولا شي حاجة نحلو، اما الا جاتها طويلة راه ساهل ليك في اي حاله من الحالات. اللي الحالة لا درتي 2 سنتيم او 4 او 6 راكي غادي تنقصي، اما الا جات قصيرة من الاحسن تزيدي واحد شوية، حتى الا جات قصيرة تحلي هذاك l'ourlet وتزيديها ديك 2 سنتيم او 3 سنتيم في الطول ديالها. حنا الطول غادا ناخذو حيت هي بغاتها قصيرة نيت كي قلنا، ولكن من الاحسن ناخذو الاحتياط ديالنا. هانتوما بغات الطول ديالها مترو و 28 سنتيم. الكتاف ديالها 40 مقسومة على 2 زائد 1 سنتيم هي 21 سنتيم. البنات هاد الجلابه بغاتها كما كتعرفوا جلابه sport، يعني كاين اللي كيبغيها الكتاف طايحين ولا كاين اللي بغاها عادية، يعني الكتاف على الكتاف، يعني لكن الاختيار. حنا هادي بغاتها شوية الكتاف طايحين واخا الثوب غليظ. دائما عندي نصيحة مني البنات، مني كيكون ثوب غليظ ما كنهبطوش الكتاف بزاف ديالنا. الا هبطتي الكتاف ب 10 او 12 او 14 سنتيم راه غادي تولي واحد التكشكيشه كثيرة، وهو الثوب واقف ما كيمشيش مع الجسم وما كيبقاش واقف على الكتف، يعني غتولي لك واحد التكشكيشه تحت البطن ديالك. من الاحسن ديما مني يكون الثوب غليظ ديال البرد ما تهبطيش الكتاف بواحد القياس كبير، حدك 8 سنتيم واقل دائما. لنفرض كاع مثلا انا غنشرح لكم مزيان واحد الشرح مفصل في هاد الجلابه مزيان، مني جبت هاد الموضوع بحال هكا. نهبطوا بعدا بالكتاف، غنهبط بالكتاف، غنهبط ب 7 سنتيم. هانتوما البنات غنهبط ب 7 سنتيم بحال هكا، وغنهبط ب 2 سنتيم، وغنهبط هنايا ب 11 سنتيم ديال الامام زائد فتحة العنق، لأن هنا 5 سنتيم ديال فتحة العنق. هانتوما شفتوا ال traçage كامل. دابا البنات كما قلت لكم ما تهبطوش في الكتاف بواحد المقياس كبير. لنفرض انت هبطتي غير 7 سنتيم او 8 سنتيم كما قلنا، ولكن انت لقيتي واحد القياس ديال الصدر اللي كيفوت ليك هنا، كتقوتي واحد شوية بحال هكا وكتمشي تكملي. انا déjà هاد الخدمة دايرها في واحد الجلابه، انا غادي نوريها لكم. انتم البنات كما كتشوفوا هاد الجلابه هنا راه الكتاف عندنا طايحين، انتم باش تعرفوا الكتاف طايحين. هنا القياس ديال الكتاف راه عندي 56 سنتيم ديال الكتاف ديالي. اما الجلابه راه ممكن تلبس اللي عنده هانتوما 41 سنتيم. انا هابطة ب 8 سنتيم البنات. وهنايا كما عرفنا هنا شحال كاين، انا نقول 56 سنتيم، ولكن هنا شحال عندي 60 سنتيم، يعني زايدة 4 سنتيم. يعني هاد الكتف ديالي ما مشاش نيشان، كما كتشوفوا الخطوط ديالها ما مشاتش نيشان، يعني قوستها وخديت القياس اللي بغيت ديال الصدر ديالي، يعني كنقوس شوية العبار بحال هكا، وكتجيني الجلابه au même temps مزيانه والتركيز مزيان والكتاف طايحين ديالي كما بغيت. فهمتوا البنات؟ ماشي دائما كنمشي نيشان في التركيز. هادشي اللي بغيت نقول لكم. اهم هاد ال taille راه عندي taille صغيرة، ما نحتاج انني نقوس. علاش؟ لان ال taille صغيرة، الصدر ديالها 96 سنتيم، يعني قسمتها على 4 وزدت 4 كتعطينا 28 سنتيم. حنا غنشوفوا 28 سنتيم فين جاتنا. هانتوما البنات 28 سنتيم جات هنا، ولكن هنا شحال عندي؟ عندي نيت 28 سنتيم نيت exact. انا غنزيد 2 سنتيم على 28، غندير 30 سنتيم هنايا نيت. علاش؟ لان باش تجيها شوية واسعة. غناخذ التركيز ديالي. البنت عندها تركيزها العادي 21 سنتيم، 21 سنتيم غنزيدوها هانتوما 21 سنتيم، غنزيدوها 3 سنتيم او 4 سنتيم باش نكملوها ل 25 سنتيم. هانتوما انا شوفوا ميلت شوية جهة القياس اللي بغيت ديال الصدر. ها هو القياس اللي عندي ديال الصدر هو هذا، ها هو 30 سنتيم هي هذه. يعني انا التقويسه غنمشي بحال هكا كما شفتوا، انا مشيت ميله في التركيز، يعني ما مشيتش نيشان. يعني الكتاف بغيتو طاح ليا بواحد شوية، وهنا التركيز زدت 2 سنتيم، الصدر 2 سنتيم ما جبتش اكثر، حيت الثوب غليظ، وهاد الفصاله اللي طايحة في الكتاف كتبغي تكون شوية عريضة، ما تبغيش تكون. غنهبطوا ب 12 سنتيم او غنهبط هنا ب 10 سنتيم. انا غنقول لك علاش هنايا انا موافقة دائما كنهبط ب 12 سنتيم وهنا هبط ب 10 سنتيم، لان déjà انا هبطت بالتركيز ديالي وزدت واحد القياس. donc الا هبطت ب 12 سنتيم يعني رفدت المستوى ديال الحزام بواحد السنتيمات. من الاحسن نبقى في المستوى ديال الحزام ديالي. عندنا 88 سنتيم ديال الحزام ديالها مقسومة على 4 زائد 4 هي 26 سنتيم. 26 سنتيم البنات، ها 26 سنتيم في الزاد. انا déjà زايدة 2 سنتيم في الصدر، يعني غنزيد 2 سنتيم في الحزام حتى هو، غتولي ليا 28 باش نبقى في نفس الفصاله اللي بغيت. يعني نهبطها شوية بحال هكا. غنهود هنا ب 24 سنتيم، نهبط ونلقاو 112، هذه هي 32 سنتيم. انا الحوض ديالي غادي نحطو كما هو هاد المرة، وغادي نطراسي بحال هكا. ونكمل الطراسات ديالي حتى للفتحه. هانتوما هذا هو الطراساج ديالنا ديال الجلابه ديالنا. انا غادي نقطع. البنات دائما كنطلع بواحد 2 سنتيم هنايا، علاش؟ باش ما يجيونيش الجناب طايحين ديال الجلابه ديالي، surtout انها غيكون فيها فتيحات في الجناب. كما كتشوفوا البنات، كما كتشوفوا الجلابه ديالنا ها هي تفصلات الامام والخلف. دابا غادي نقوروا الامام ديالنا، غادي نحيدوا الخلف. ها هو البنات، وغادي ناخذ التبطين ديالي. دائما ملي كتكون جلابه sport بغات تخيطيها بالماكينه باش غادي تفيني ال col ديالك، الا ضروري تاخدي واحد القياس ديال التبطين ديالك. البنات كنشدو التبطين الجلابه، كنحلو ديك فتحه العنق اللي درنا تراسينا، وكنحلو التبطين نفس القياس صافي، وكنحيدو الجلابه ديالنا. ودابا كنقورو التبطين ديالنا. هانتوما البنات دابا هذا هو التبطين ديالي. هانتوما بامكانك نتيا الا بغيتي الكفاء ديال الجلابه، يعني اللون اللي داخل ما يبانش، كتلبسي هنايا، ومني كتنى الجلابه بحال هكا كتنى بهاد الطريقة. هانتي جلابتك كتنى بهاد الطريقة، فتحه العنق عندك وعندك التبطين ديالك. كندير هاد الفتحة صغيرة لانني انا مني غادي نخيط بحال هكا وغنمشي في بحال هكا وغنطلع، ضروري كنزيد واحد السنتيم ديال الشقة ديال الفتحة، يعني كنشقو حتى لاخر الخياطة. donc غنديرها صغيرة باش مني نزيد داك السنتيم الله غناخذ القياس اللي بغيت. اما الا درتي القياس 5 سنتيم وشقيتي سنتيم غتولي 6 سنتيم، غتولي فتحه العنق انها كبيرة بزاف. ديما ديري احتياط بهذه الطريقة. دابا حنا سالينا من الامام والخلف، غندوزو الكميمات ديالنا اللي غتشوفوا فيهم واحد الطريقة زوينة. البنات كما كتشوفوا غناخذ القياس ديال التركيز ديالي وما تبقى نخليه. ها نتوما كما شفتوا انا طويت الثوب على جوج وعاودت طويتها حتى الجهة المسدوده. علاش؟ لان بغيت ندير القب والتبطين ديالو. ملي كيكون عندي جوج قباب كندير هاد الطريقة باش نلقى الثوب باش نخدم. البنات انا هاد الجلابه كنت ندير ليها البوانيه في الكم ديالي. شوفوا البنات غادي ناخذ واحد القياس 5 سنتيم مثلا اللي هي غندير ديال البوانيه ديالي، ماشي بوانيه يعني باندا من الاحسن. هانتوما 5 سنتيم. انا ملي غادي نجي غنطراسي، هو déjà الثوب ما بقاتش، غادي نقادو بحال هكا باش نخدم على اساس القياس اللي بغيت. ديما ملي كيكون عندك الثوب، لان بعض المرات كتقطعي والثوب ما كيجيكم ناقص على كم او انا بغيت نخدم كما قلت لكم بالباندا 5 سنتيم. غادي نحيد هاد 5 سنتيم من العبار نهائيا، وغادي ناخذ 3 سنتيم هي هادي ديال الخياطة ديالي. donc غادي نحيدها من هاد 3 سنتيم، ياك هي 5 سنتيم حيدتها. غناخذ طولكم كله هو 54 سنتيم. هانتوما 54 سنتيم، وغادي نقص منه البنات 7 سنتيم اللي طيحت في الكم ديالي، فهمتوني؟ وغادي ناخذ القياس ديالي اللي هو 25 سنتيم. انا خديت القياس، هانتوما كما كتشوفوا راه باقي عندنا الثوب اللي غيكفينا، ما عندناش مشكل. هانتوما 25 سنتيم قد خديتها. غادي نهبط ب 5 سنتيم، وكما قلت لكم انا خديتها مقوسة حتى دابا غادي ناخذها بحال هكا. هانتوما بحال هكا التركيز ديالي. دابا غناخذ راس لكم شحال بغيت. راس لكم عندي 18 سنتيم. هانتوما البنات عندي 18 سنتيم اللي بغيت في الباندا، ولكن انا بغيت ندير واحد الثانية هنايا في الكم ديالي، donc غادي ندير 20 سنتيم. انا غادي نوريها لكم، غادي تجي زوينة هذيك الثانية. كما كتشوفوا البنات، انا غادا نخلي ال poignet حتى الاخر بما قلت لكم كيفاش تخدموا. دابا لحسن حظنا حنا عندنا الثوب هنايا زايد باش تخدمي القب ديالك والتبطين ديالو وكلشي. دابا حنا غنديرو بحال هكا وناخذ القب ديالنا. نشوفوا الطول ديال القب اللي عندنا 44 سنتيم مزيانه. ناخذ هنايا 28 سنتيم، ها هي كاينه كما كنشوفوا قد داكشي جا هو هذاك. هنايا غادا ناخذو 25 سنتيم او 24 سنتيم باش تجينا مقاده. كنهبطوا 12 سنتيم البنات، دائما هذه قاعدة كتكون في القب ديالي. وعاد كناخذ هاد الدنيا بحال هكا، وهنايا كنقسمها على 2، هنايا كنزيد 1، هنا كنقص 1، وكنخدمها بهذه الطريقة. كما كتشوفوا عندي جوج قباب هنايا، القب والتبطين ديالو في دقه واحدة. هنايا غنطراسي بحال هكا، والجهة الاخرى بهذه الطريقة. البنات كما شفتوا حيدت القب ديالي. دابا غادي ندوز للجيب اللي بغيت وال poignée ديالكم كيفاش بغيتها. البنات كما قلت لكم السيدة بغات في ال poignée ديالكم، ها هو غنتني بحال هكا بحال هكا، وغادا ناخذ نسطر مزيان باش يكون عندي داكشي مزيان. هي بغات 18 سنتيم في راس الكم، ها هو 18 سنتيم في راس الكم بهذه الطريقة. عندي هنايا حنايا قلنا 5 سنتيم، حنا غناخذ 7 سنتيم، donc 14 سنتيم مدوبلين. انا poignée راه متنيه، غناخذ 18 سنتيم ديالي هنايا، ونتاكد بان هنايا راه 14 سنتيم اللي خدينا. هانتوما هذه هي البنية ديالنا، هانتوما غتشوفوها كما بغيتو ديروا ليها. دابا انا نحل لكم غير وحده، هانتوما البنات ها هي وها هي بحال هكا. donc نتيا انا غادا نقول لكم شنو بغيت ندير في الكم ديالي. هذا هو الكم ديالي، الكم ديالي غادي ندير ليه ديك 2 سنتيم اللي قلت لكم. هانتوما ديك 2 سنتيم اللي قلت لكم غنشدها من النصف هكا، بحال هكا البنات، بحال هكا غنشد الكم ديالي بهاد الطريقة. شوفوا الكم ديالي كيفاش غادي يكون، وغندير ال poignée ديالي بحال هكا. وهنايا غندير واحد الصديفات بهاد اللون، غتجي الخدمة رائعة، وغتجي واحد la touche خفيفة في الجلابه ديالي اللي غادي تزينها، ما غتبقاش عادية. هذه بغيت نديرها، ولكم الاختيار. بغيتي ديري الباندا بهاد الثوب اللي هنايا بحال هكا، تدخليه بهاد الطريقة كما شفتوا هانتوما بهاد الطريقة، ممكن على حسب الاختيار ديالك. وهاد الديكور اللي درت هنا هو اللي غادي ندير في الجيب اللي بغاتو السيدة في جهة وحده في الجلابه ديالنا. كما شفتوا هذا هو الكم ديالنا دابا، وهاد ال poignée هي الاخرى، وان شاء الله الكم الاخر حتى هو غيكون بنفس الطريقة. ودابا غندوزو للجيب ديالي. كما كتشوفوا هاد الجلابه sport كتاخذ الثوب، هذه ال taille صغيرة، وشوفوا خدات جوج ونص ديال الثوب، وهذا الشيء اللي بقى. donc انت الا كانت عندك القياس عادي راه خصك تجيبي 3 متر، لان القب مطوبل، الطبقين ديال العنق، عندنا الكم فيه ال poignée كتشوفوها باننا حنا كنبنيوها. عندنا الجيب، ها انتم الجيب غادي نديرو فيه 20 سنتيم البنات، او غنديرو غير 18 سنتيم لان الباندا غنديروها بطريقة اخرى. هنا الجيب هنايا غنديرو 12 سنتيم doublé يعني 22. هانتوما البنات كما شفتوا الجيب جا عريض شوية 24 سنتيم، غادي نقصوه بحال هكا. ها هو الجيب ديالنا، ها هو الجيب ديالنا. donc هذا هو غادي نديرو فيه واحد شوفوا شحال فيه هنا، وغادي نقصو 22، غنديرو 10 سنتيم بحال هكا. البنات كما كتشوفوا هذا هو الجيب ديالنا، غنديروا ليه نفس الطريقة ديالكم بهذه الطريقة. غنشدوا القياس اللي بغينا بحال هكا 2 سنتيم، وغنتنيوها بحال هكا ياك، وغادي نشدو ال poignée ديالنا اللي هي صغيرة قل منه على القياس ديالو غادي تكون، وغادي نجمعوها بحال هكا، غتكون رقيقه. هانتوما البنات هذا هو الجيب ديالنا كيفاش غادي يكون في الجلابه. كما شفتوا هذا هو الجيب ديالنا، وهذه هي الجليبه ديالنا بالضفات ديالها والكمين والقباب بجوج والطبطين، وهادو هما الكميم ديالها. كنتمنى هاد الجلابه تعجبكم وتستافدوا منها، لا الفصاله ولا الخياطة ان شاء الله، والى موديل اخر ان شاء الله. السلام عليكم البنات، كما كتشوفوا الجلابه ديالنا اللي فصلناها مجموعين ها هي وجدات. كما كتشوفوا القب راه مدوبل وال col راه مدوبل، زدنا ليها هاد الصيفات المغلفين في الامام باش يعطوها واحد جمالية. كما كتشوفوا الجيب ديالنا كيفاش طلع، ها هو هانتوما الجيب، ها انت كتخشي يدك بحال هكا كيوسع، لان هذه غير هنا مجموعة. زيناه حتى هو بديك الصيفه في هذيك البلية. الكم كذا مثال كما كتشوفوا في هذيك القطعة ديالو اللي زايدة على ال poignée حتى هي زيناه بالصيفه. ها انتم الجليبه ديالنا ضوا وفتحت في الجناب، جات رائعة غزاله ما شاء الله، بصحة المولاتها.